اخوان السلام عليكم، مرحبا بكم اليوم مع درس جديد. اليوم غادي نخدموا المونتاج فاي فيان. مرحبا بكم. schéma simplifié du va-et-vient هو هذا. أول حاجة كتكون عندنا هي لافاز، هادي سي لافاز. بالنسبة للفاي-فيان عندنا جوج ديال لي زانتيريبتور، الأول كنشعلو منو والآخر كنطفيو منو، أو الآخر كنشعلو منو والآخر كنطفيو منو. والشيما ديالهم غادي يكون هو هذا كالتالي: سوا هذا ان انتيريبتور كيتكون من ثلاثة د لي بورن، لو بورن كومان وجوج ديال لي نافيت. كاين ان اوتر انتيريبتور لا ميم شوز، عندو لو كومان هو هذا وجوج ديال لي نافيت، وعندنا لا لامب. لو نوتر هو هذا، سوا هذا لو نوتر. دونك عندنا لافاز تاني نديوها لانتيريبتور، وعندنا لي نافيت خصهم يكونوا دي نوتر كولور. غندير هنايا لورونج، وعندي لو روتور كيكون من الكومان ديال لو دوزيام انتيريبتور لا لامب، غادي نديرو بلو نوار. و لو نوتر غادي يكون بلو. هذا سي لو روتور لامب، وهذا نوتر، وهادو كنسميوهم لي نافيت. هذا خلاص اون روج سي لافاز. هذا هو لو شيما سامبليفيي ديال الفاي-فيان. هذا المونتاج هذا سامبليفي، غادي نرياليزيو في هاد الانستالاسيون هادي. نستعملو هاد لابورن بور البروميير انتيريبتور، وهاد لابورن بور دوزيام انتيريبتور، لابورن بور الانتيريبتور، وهادي بور دوزيام انتيريبتور. وغنستعملو هاد لا لامب هادي. غادي نخليو هاد لابواط ديريفاسيون غادي نخدمو عليها حتى هي. دونك بور هاد الانستالاسيون غادي ندير هاد، نحاول رياليزي لكم لو شيما دو سات فاسون. عندنا هاد لابواط دو ديريفاسيون هادي سولمون اون بواط ديريفاسيون، وعندنا لو بروميير انتيريبتور، وعندنا لو دوزيام انتيريبتور، وعندنا هنايا لا لامب. وعندي لونطري دو كورون، هنايا لا فاز، وهنا لو نوتر. نوتر اي فاز. دونك عندي جوج ديال لي نافيت غادي يكونوا ما بين لي زانتيريبتور. سافو دير هاد لي نافيت بهاد لا كولور هادي. عندي جوج لي بورن ديال لي نافيت تراسي بعدا لي بورن. كاين اون بورن سونطرال، اون بورن سونطرال كومان. دونك عندي لي نافيت ديالي غادي يمشيو من هنا لعند البروميير انتيريبتور. سا ديبون، يعني هذا نعطيه لهذا او نعطيه لهذا، سي لا ميم شوز. لي نافيت يمكن نقلبوهم ماشي مشكل. لو دوزيام هادو بالنسبة لي نافيت. بالنسبة لو نوتر غيمشي ديريكتومون من لا لامب، يدوز بار لا بواط ديريفاسيون ويمشي لعند لو نوتر.
بالنسبه للكومان، بالنسبه لهاد روتور دو لا لامب غادي يمشي من هنايا من هاد الانتريبتور غيمشي لعند لا لامب. بقات لي هاد لابورن هادي، هاد لابورن هادي هي اللي كتدي لنا لافاز، يعني من بعد لو فيزيبل كنجيب لافاز ديالي باش ناليمونطي لو بروميي انتريبتور. سيتادير بالنسبه لهاد الشيما هادي هي اللي غادي رياليزيو. عندي هاد الانتريبتور فيه 3 د لي فيل، هاد الانتريبتور فيه 3 د لي فيل. بالنسبه لا لومب لي بيبولار يعني جوج ديال لي فيل، وعندي الفاز والنوتر، ومن هنايا لا ريبارتيسيون ديال كلشي. دونك غندوزو لا رياليزاسيون ديال هاد الشيما هادي سور لو بلون ريال. غادي نبدا بهاد الطريقه هادي، غنبدا بهاد الانتريبتور هذا اللي هو هذا، ونشوف شحال طالع عندي لي كابل. هنايا طالعين عندي ان روج لا فاز، وعندي جوج ديال لي نافيت، وهادي لا فوا ديريفاسيون. دونك 3 د لي فيل هما هادو، اون فوا وصلوا لهنايا يعني جوج ديال لي نافيت غيمشيو للوطر انتريبتور، غيمشيو من هنايا حتى لهاد الانتريبتور هذا. دونك خاصني نجبدهم ولا فاز. دونك شنو عندي هنايا؟ جوج ديال لي جون وان نوتر. دو جون اي ان روج. هاد لو روج كيمشي الفيزيبل يعني لا فاز ديريكتومون، يعني خاصو يمشي لهاد الجي، ولكن باش يمشي لهاد الجي خص يمشي معاه في هاد الباساج هذا، خص يمشي معاه ان نوتر. ان نوتر غنستعمل هذا مع هاد الفاز. نمشي بهادو بجوج. لا فاز دا لو فيزيبل، لو نوتر يمشي من لو نوتر حتى لا لامب. يعني هنايا عاوتاني في هاد ليطاب هادي شنو خص يكونوا عندي؟ غيمشي معاه هاد جوج ديال لي نافيت، هاد جوج ديال لي نافيت يمشيو على لو بلو لا لامب، جهة لا لامب. هاد لو بلو حدو لا لامب، ولي جون غادي يمشيو هاد لي جون ما يمشيو حتى لوطر انتريبتور. ولكن هنايا في هاد ليطاب هنايا من لا لامب هنايا عندي جوج ديال لي نافيت وعندي لو نوتر، اذا خصني لو روتور، لو روتور يمشي معاهم. لو روتور قلنا اونوا.
نخلي هاد لي جون هادو خارجين عندي هنايا. بالنسبه اللي ما فهمش او ما تبعش معنا من الاول، ولو نوار يمشي من لا لامب يمشي من لا لامب لوطر بورد. دونك سولون لو شيما عندي هنايا ان نوار دو روتور دو لا لامب وجوج لي نافيت. هاد الانتريبتور عندي جوج ديال لي نافيت اي لا فاز. في لا لامب عندي لو روتور عندي لو نوتر، وعندي في لونطري عندي لا فاز عندي لو نوتر. دونك دابا نمونطيو لي زاكسيسوار ديالنا. اول حاجه غنبدا بلا لامب. هكا تنخليو المسائل واضحه. عندي جوج ديال لي نافيت دايزين ديريكت، وعندي لا روتور وعندي لو نوتر. بالنسبه للانتريبتور عندي لو كومان وعندي لي نافيت. ديما لو كومان تيكون سونتر او لا ماركي ال. وبالنسبه لي نافيت هنايا عندي نو ماركي، ولكن كيكونوا ماركين اكس 1 اكس 2. دونك ال ديال كفيه روتور. لي نافيت ركب هذا هنا او هنا سي لا ميم شوز. هذا سي فيني. وندوز لو دوزيام. Le deuxième c'est la même chose. Le commun L ou les navettes. Soit la phase et le flot commun ou L. Ou les navettes
غنقلبوهم بروميي هنا و دوزيام هنا سي لا ميم شوز. برونشيت الانتريبتور الاول ديالي، الثاني ديالي، لا لامب يسوفي دابا باش نبرونشي لا فاز اي لو نوتر. لو نوتر درنا ليه انفيزيبل ولكن ماشي من الضروريات، ولا فاز ضروري لو فيزيبل باش تقطع لو كورون. هذا نسيباري بيه يعني انيتيل، هذا انيتيل في هاد الانستالاسيون هادي. دونك دابا غادي اليمونتي ونشعل ونجربو الشيما ديالنا. الانستالاسيون ديالنا هي الي رياليزي. دابا بقى لنا غير ليسي كنطلعو لو فيزيبل كنشعلو لا لومب، كنفيو من الجهه الاخرى لا ميم شوز، نشعلو من هنا، نطفيو من هنا، نشعلو من هنا، من هنا، نشعلو من هنا، ونطفيو من هنا، ماشي مشكل. الانستالاسيون ريال هي هادي. كنشكركم على التتبع ديال هاد الحلقه هادي، وكنتمناو انكم تبارطاجيو هاد الفيديو هادو، وما تنساوناش لي جيم وتفعيل زر الجرس، وكنشكركم بزاف.